السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح أقدم لكم شرح عن ميزة موجودة هي بالجوجل، يمكن الأغلبية ما يعرفها. هي البحث عن صورة موجودة عندك في الاستديو، تريد تبحث عن صورة مشابهة لها بالجوجل. ادخل على متصفح جوجل كروم، نكتب google.com، بعد ذلك نعطيه خيارات سطح المكتب، طلب موقع كمبيوتر. بعدها نختار صور. هسه نشوف ظهرت بالبحث عندنا هاي الأداة مال الكاميرا، نختارها. بعد ذلك تحميل صورة. اختيار ملف. هسه نختار الصورة اللي نريد نبحث عنها بالجوجل، بس هي محفوظة عندنا، بس اكو صور مشابهة لها اذا تريد تبحث عنها. هسه اروح انا اختار لي صورة وابحث عنها. مثلا هذه الصورة مال هاي البنية، خلينا ندور على الصور اللي مشابهة إلها. هسه جاري البحث مثل ما شفتوا، هاي الصورة اللي اختاريتها طلعت جميع الصورة إلها. طريقة حلوة، أي صورة عندك تبحث عن صورة مشابهة إلها، بس تختار الصورة تطلع شكل صور. إذا عجبكم الشرح لا تنسوا لايك والاشتراك بالقناة.